هاي جايز كيفكم؟ صارتكم ألف خير. اليوم الفيديو راح يكون عن نحن هلا وين بعيون السمك، مو بعيون السمك بشكل عام، لأن نحن رحنا قطشنا لعيون السمك، وهون بيكون في عيون سمك وفي هيك طلعة، فرحنا هيك يعني قولوا يعني مثل عيون السمك، ايه هون حوالين عيون السمك. فشوفوا يا جماعة قديش المنظر حلو. عم نعمل مشاوي، عم نعمل زلطة، عم نعمل طبول، عم نعمل كتير اشياء، عم نتصور. شوفوا يا جماعة المنظر بتجنن، كلها خضار يعني. اللهم صل على سيدنا محمد. شوفوا من فوق تعال شوي، تعال شوي. شوفوا السيرة فرجون الشلال. ليكوا يا جماعة إذا عم تشوفوا الشلال من وين عم تطلع، لسه من فوق كمان عم تطلع، بس هون كلها مغطية الشجرة ما عم تبين. ليكوا عيون السمك، شايفين يا جماعة؟ هنيك لجوا. يلا اصبر ضيق. لا هلا يا جماعة حابين افرجيكم السلطة وحفرجيكم المشاوي وهدول. ما بلشنا بالكباب هالشي هلا بالدجاج وهدول. هلا وقت الفيديو يوسف باجي معي. Merci. طبعا ما كان عم تشدي معقولة كم؟ Çe? تصوريني يجيك براتخ درنك هين فاي. هلا نحط هدول بنا. شوفوا سياراتنا، هاي السيارة وهنيك في سيارة جاي سيارة تانية، 3 سيارات اليوم مع بعض. تيري شوفي فين داولي هاي كات سبينتا بيجا. مرحبا جماعة، تعالوا افرجيكم المي كيف عم تمرق. اوبس اوف منيح ما وقعت. تعالوا شوفوا والله العظيم فيني يروح، بس ما في ليش ما واضحة. اوكي هلا هيك صار واضح. شايفين كيف المي عم تمشي هيك؟ شوفوا فوق من زغرة اللي باين كل شي. شايفين اللهم صل على النبي. عن جد يا جماعة هون بلبنان كتير طبيعة بتجنن. شوفوا الصخر جوا الشجر. هاي باران، كيفك؟ حلو هون ولا لا؟ حلو. شو عم تعملوا انتم مع هالشجر؟ عم تضاربوا يعني؟ لا عم شوف هذول الاثنين. شو هدول؟ ايوه في منهم كبار فوق. تعالوا افرجيكم اياها. ايه هدول قصدك؟ هدول هلا مستمرين معكم بهالجدول. والله ما بعرف شو قصة، شو بدي، في كتير اشياء حلوة بس ما بعرف شو بدي اصور والله العظيم. شوفوا تعال افرجيكم سيارتين، والسيارة بدها تيجي توقف هون. 3 سيارات يا جماعة. هلا اكتشفت شي غير عن هاي، واللي هو هيدا. تعالوا شوفوا، بس خليني اقرب شوي. رح اقرب لكم كاميرا يعني والله العظيم منظر بالشلالات. فيديو. شو عم تاكلي؟ طعميني بلو امانه. عم باكل بزر. والله الأموعة ما في أحلى منها. هلا هي اسمها أموعة. أموعة يلي رحنا فيها على الثلج. طاحونة صح؟ لك مو طاحونة، كمان طاحونة وين وانت وين؟ وين عيون السمك. ايه السمك. والله ما في أحلى. حلو ولا لا؟ كيف كان الصور يلي أخذناها؟ حلوة؟ ايه فرجيكم نحن وهيك من بعيد شو عم نعمل. اوه دقيت بهاي. الله لا يعطيك العافية. شو بسرعة. هلا فيهم بط السمك فيهم ولا لا؟ بط لكوا وينه؟
هذا لا منه باط. ايه والله العظيم شفت واحد هون كان عم ينط. هون هذا مو هذا. هلا طعمينا خبز للسمك وهيك بالبحر بالمي. اه جماعة وين هاي؟ ايه ما صار لي ساعة عم حاول اطلع لهون عشان اتصور هون ما بعرف يعني جبت الكرسي لهون ما زبطت جبتها لهون ما زبطت جبتها لهون ما عم تزبط. هلا كيف انا بدي اطلع لهون لازم اطلع. بنتا شو طلعت فيها عليها؟ انا لا بس كيف هلا الساعة اعطيني حل. طيب بعدين اسمع شو لا افكر. المي والله باردة بس مو كثير بارد حلو يعني كثير تعال شوفي. يلا مبيخ كثير بيج بارد قوي لا انت تاخد عنيدة والله. غمناك يلا خلاص مش رجعت خلاص انا رح اضبط معي خافي كثير. لا أسف ما هيك لا عم تقول أنا بدي شيلك. لا والله المي بارد. يا الله طلع المنظر بس ثواني حصوره وارجع لكم. ايه دم بيخص يا بلاك هداك تحطي ايدك بالمي لحتى لعاد للعشرة. بتحداك تحط ايدك بالمي. وانت كمان. لا انا ما خليني اتصور. يلا صوريني يلا ثواني بدأ خلاص 1 2 يلا هلا انا كمان. يا جماعة فراشي تعال والله العظيم لازم صوريك يا ربي وينه؟ اول مرة بشوفها. يا جماعة شفنا فراشة صفرة شنو فراشة بيضة مثل الثلج. يلا حطي ايدك بدنا نروح نشوف الاكل اذا صار شوي. خلينا ننام لحد بعدين رح نشوف اذا اكل جاهز ولا لا. طيب سيدرا هلا الكاسة جديدة وهاي جديدة والبط جديد. ايه صار تحدي؟ والماء 1 2 3 4 5 6 7 ايه اسف 9 10 11 12 13 يا جمال حمل اكثر. تخيل انتوا واقفين هون عم تصور خي. يلا يا خلينا نروح نشوف الاكل. يلا بوم الايد نشوف الاكل اذا صار. بس عم نروح طلع المنظر طلع خي. بيروحوا بدأ جماعة شوفت عينكم. هلا انا وبعدين فين رحنا شفنا هاي الطاولة من هنيك. هلا ندور على السيدرا وينها؟ وليكم هنيك السيدرا معه لهيك ما قدرت تعلي الكاميرا. اركض صار لي ساعة انا عم بحكي طلعت ما عم صور ولا شيء. السيدرا وينكم؟ عم يتهربوا مني. لكنا لا عم صوركم. قربوا لهون لان السيدرا ورانا. ورا سبينتا كشو ورا. يا جماعة طالعين نلعب شدة بدنا نصور. بدنا نروح نلعب شدة. لك لا انا قصدي انه تعالوا خليني اصوركم فيديو. طيب يلا طلعي فيني يا فيندا. اكس يلا صورت. يلا خلينا نروح نلعب. يلا يا جماعة شوفوا عم نلعب كوكان. شوفوا ايدي كيف. شوفوا ايدي شو فيها. يا جماعة شوفوا بابا عم يعمل
نبي وجهكم سوي نبي عشان خلاص تطرخ دجاج تطرخ فراريش مشوية. فراريش مشوية. هذا بابا يلي عملكم القريدس، اللي جربها يكتب لنا تحت بالتعليقات. اوكي. عمو كمان معنا عم يساعدنا بالشوي. شوفوا نحن بابا شوف هاي السلطة، وهدول شوفوا بابا نبيوة فراريش مشوية على الفحم. بس بدنا نعمل كباب، هدول يلي جهزوا، هدول بندورة ضلوا زيادة. شوفوا باران يا حبيب قلبي يا باران. هيكو شايفين؟ جاء أول ظهور بابا على اليوتيوب. الشلال يا الله بعشق الشلال. يعني تعالوا شوف من وين طالع، يعني لسه في لفوقها بس ما عم يبين. نافي صغيرة يا أنا عم صور والله العظيم ما انتبهت بعكرة ما كنت بعرف إني عم صورها. يا سمعتوا صوتي. بس كنا نطلع على الشلال وبس بفرجيكم الشلال وبدنا نطلع. يصير نفرجيهم الصنوبر أمان. طيب يلا دبش. يلا. تو ما فينا نفرجيكم السقالة لأنه أهلي اوه ماي جاد من فوق كله مغطى الشجر. يا دسمة ما كرم تركب اندسم يا هالو. ليكو صنوبر يا جماعة وصلنا على الشلال. جماعة طلعة عالية كتير، واحد ما بيقدر فيني اطلع. الله يا جماعة شوفوا هلا الشلال. خليها تصورني. طلعوا يا جماعة الشلال، طلعوا شو عم ينزلوا. وهون المطعم هناك. شوفوا كيف عم ينزل هيك، نزل لتحت بقى لهنيك. يا جماعة الخير مثل ما شفتوا الشلال ما بعرف صورت له هلا. ايه الاغلب ايه. بعد رحنا لهنيك على الشلال، طلعنا على الشلال صورت لكم الشلال. بس الاكل مطول شوي لهيك ما فيني والهاي حفظتها يعني الشح تبعها حفظتها لهيك رح بس يجهز الاكل على الاخر رح صور لكم. بعدين تعال بس يجهز الاكل على الاخر رح صور لكم مقطع صغير رح فرجيكم صفة الاكل. وهاي كانت فيديو ان شاء الله كان عجبكم. حبيتوا اذا حبيتوا ما تنسوا تعملوا لايك لايك شير سبسكرايب. باي باي.